السلام عليكم، toujours معاكم سمير بالرحال. جماعة، هذه la chaudière هذه كاع الناس عندهم هذه الماركة، هذه la chaudière معروفة معروفة، كاع الناس تعرفها و la plupart تاع الناس كاع عندهم هذه العلامة هذه. درت لنا code erreur F 15. Code erreur F 15 هو ال moteur pas à pas. دروك باش تريقله ولا باش تعرف ال problème تاعك، غادي كي تحل la cache تاعك صوالحك وكلش، غادي تجي لل moteur. ال moteur ها هو، هذا هو ال moteur pas à pas، هذا ها هو ال bloc de gaz، هذا هو الموتور. هنايا غادي تجي شادير لها تاع تجي تعطيه ضربات كيما هكا، تعطيه غير زوج ضربات. Des fois يكوانسي، خطرات يتبلوكا، الله غالب ما على بالناش problème exact وين، ولكن يتبلوكا. شادير؟ تعطيه زوج ضربات كيما هكا، تعاود تنوض la chaudière تاعك. شفتها ناضت وتمشات فيها ونعمت، شفتها ما ناضتش obligé عليك تبدله. بصح كاينه حاجه، الا درت هذه العفسة هذه تاع تعطيها ضربات خفاف كيما هكا وتنوض، قادر تخدم لك ساعه، قادر تخدم لك زوج سوايع، قادر تخدم لك نهار complet، قادر تخدم لك شهر، قادر تخدم لك شهرين، قادر تخدم لك عام، قادر ما تخدم لكش. انا مانيش نقول لك روح دير لها direct كيما هكا خدمها يا وصاي. قادر تخدم، قادر ما تخدمش، ça dépend على حساب l'état تاني تاع la chaudière، الا كانت مليحة ولا ماشي مليحة. كيما هذه الله يبارك ما شاء الله chaudière نقيه. السيد راه من 2016 راه مبلاصيها، زعما الحمد لله jamais طاح في problème، à part خطره صرات له problème تاع carte mère haute tension، راحت له la carte mère. من هذاك الوقت لهذا الوقت دروك هذا هو ال problème اللي كان عنده. هاي لا، هذا هو ال moteur pas à pas، ها لا، هذا هو الجديد اللي راني دايرة، هذا هو الجديد اللي راني دايرة. دوك هنايا نوريكم ال position تاع كسمو ها ولا فيها ولا هذا هنا، هذه ال guide هذا يدخل لهنا، ها غادي كي تدخل، parce que كون ديرة كيما هكا ما يدخلش. ها ولا هذا ال guide هذا الصغير هنا، هذا هنا ما كاش بلاصته، بصح كي تقلبه كيما هكا وتدخل هنايا هذه بلاصته. ها ولا طاحت نيشان. دوك نبلاصو له ال joint تاعه، ها ولا ال joint هذا ال joint. هي كيما هضرنا خطا اللي فاتت، القابسه كي تشريها غادي تشريها بيها ب les joints تاعها، les vis، صوالحها complet، غادي تجي فيها كاع هادو صوالح. شا دير؟ قلع القديم، قلع ال joint هذاك القديم، قلع كلشي، كاع حاجة القديمة قلعها وبلاصي الحاجة جديدة وبلاصيها ونوض صوالحك. غادي نديرو المونتاج تاعنا دروك ان شاء الله ونعاود نوريكم كي نعاود نقلعها باذن الله. انا خوتي هنا ça y est، c'est bon، رانا مونطيناها، ها voilà درنا ال fiche تاعنا، c'est bon، بلاصينا les vis تاعنا جدد، واحد هنا واحد منا، فيريفينا l'étanchéité تاع الغاز، c'est bon، كلشي راه مريقل، ما فيها حتى اشكال الحمد لله. هنايا هي كل واحد وكيفاش، باش تعرف باللي client تاعك ما غاديش يعاود يخرب من موراك ولا يقول لك باللي لا ما كاش اللي يخرب ولا. هنايا غادي دير؟ غادي دير العلامة تاعك هكا، هاي لا هنا العلامة هاي لا كيما يدير المصنع هذه. سواء حنا هنايا درناها بال marqueur، هي من الاحسن نديرو effaceur ما يقعد شاد كيما هكا. هذا حنا درناها كيما هكا، ما عليناش. هاي لا la chaudière c'est bon راهي ناضت. كنا نطلقوا المحامي دروك ونشوفوا. هاي la chaudière c'est bon ناضت، المحامي راه عنده normal، صح رانا في السخانه دروك، c'est pas la peine نديرو الشوفاج. هاي لا راهي شاعله، هذا témoin يبين لك باللي ال brûleur راه شاعل. تبغي تجي تشوف هنايا، ها هو ال brûleur راه شاعل. هذه la chaudière à ventouse، دوك نبلاصو ال cache تاعها، نريقلو كاع كلشي الامور ويولي كلشي عنده normal، كلشي مريقل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.